على الله يبعث لي بيت، وين بده يبعث لي البيت؟ يوب وين بين مطرح؟ والحمد لله أخرى الله ما بقطع. مشروع القسائم الحمد لله، يعني زيت، سكر، مثلا كل 3 أيام غاز ب1000، سكر، شاي، ملح، كل شيء بلزم للبيت، دواء، غسيل. هلا بدل أولي أجيب كيس، هلا بدل كيس 3 أكياس بجيب، الحمد لله رب العالمين.